السلام عليكم خوتنا من الحداده لحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كيما عودناكم واش كاين جديد رانا لونسيو لكم. دخل اسكورسي في الكبير خاوتنا وشباب تركي هذا خاوتنا، حاجة الله يبارك ما شاء الله. ها هو بارطاجيو لنا غير live خاوتنا. هذا شحال درنا له حسين؟ 160، 6 حبات 160. و les couleurs كاين خاوتنا، les couleurs خيرات خاوتنا، غير الشابين غير الشابين. ها كاين ال rose وكاين ال beige والكابوتشينو، وهذه la couleur باهيه ثاني، باهيه باهيه الله يبارك ما شاء الله. ها هو ال marron ال grenat مكش حسين، grenat مكش، grenat مكش. هام les couleurs اللي كاين خاوتنا، les couleurs اللي كاين هاهم شابين، خمسة les couleurs هبوب وشبوب. 160 ست قطع خاوتنا، 160 ست قطع خاوتنا. tapis تاع الكوزينة تاع deux pièces شحال درنا له حسين؟ deux pièces 100,000، deux pièces 100,000 خاوتنا، 100,000 deux pièces. مريقل خاوتنا مريقل، بارطاجيو لنا غير live خاوتنا، عندنا بزاف جديد. كاين جديد ها حسين؟ كاين جديد، خير كبير كاع، خير كبير. 100,000 deux pièces قلنا. زيد الشوره تاع ثلاثة ب 130 راهي كاينه، الشوره تاع القماش ثلاثة شورات وست مخايد 130 راهي كاينه خاوتنا. خاوتنا هذا بالسربيته، salle de bain بالسربيته تاع السربيته، قماشو تاع السربيته. ايه قماشو الله يبارك ما شاء الله. ها قماشو هايل مريقل، deux pièces، deux pièces شحال درنا له حسين؟ 350 خاوتنا. هذا الله يبارك حطه خاوتنا، حطه الله يبارك ما شاء الله، la haute qualité حاجة شابه. شحال درنا له؟ 350 حسين. فيه ربعه les couleurs 350، ربعه les couleurs 350. زيد ال tapis تاع 400 كاين خاوتنا، ال tapis الكبير تاع 400 الف كاين منه خير كبير. les chandeliers 3 pièces 135 كاين. tapis تاع شنابر تاع العرايس 340 راهي كاينه. وال tapis une pièce 270 راهي كاينه في الصغير. protège matelas خاوتنا protège imperméable في البلاصة وفي ال deux places حسين. بلاصة وجوج. كاين بلاصة وكاين زوج بلايص. شحال درنا لهم حسين؟ بلاصة 100 و deux places 110. خوتنا بلاصة une place et demie، بلاصة ونص راهو ب 100,000، deux places 110,000. ورحي اللوز خاوتنا، رحي اللوز كوزينه salle de bain خاوتنا، salle de bain 3 pièces. دخلوا les modèles، دخلوا les modèles، les motifs كل خطره جديدة. ها 100,000 3 pièces، 100,000 3 pièces خاوتنا، 100,000 3 pièces. خويا ال tapis تاع ستيبرمان جبتو ما كاش، tapis تاع ستيبرمان مكاش، تاع الدراري مكاش. الله يبارك ما شاء الله. ها هي بزاف les motifs، 100,000 3 pièces les motifs كاين. هذه شباحه 75 خوتنا ال médaille تاع ال rideau راهي كاينه، راهي كاينه خير كبير. 75 فيها كاع. 75 زوج ب 150 خاوتنا، زوج 150 اللي عنده زوج فيوق في الصالون مريقلين. ها صلايه تاع 35 راهي كاينه خاوتنا، صلايه تاع 35 راهي كاينه. خاوتنا السربيته تاع البحر في الكبير 120,000 او كاين arrivage منه، رانا حطينا les couleurs. خوتنا ال housse بالمخايد deux places خاوتنا، بزوج مخايد شحال دار؟ 90 خاوتنا، 90. و les couleurs كاين beige grenat marron bleu ال gris، les couleurs كاين. خوتنا drap زوج مخايد راهو كاين منه مازال، drap زوج مخايد 50,000، drap وزوج مخايد 50,000. ديروا لنا التوصيل، التوصيل راهو كاين 58 ولاية الله يبارك، 58 ولاية كاين. ها drap كبير خاوتنا تاع deux places وزوج مخايد و deux coussins. هاي 70 على 50 شحال دار حسين؟ 50 برك خاوتنا، 50 فقط، 50 برك. مرحبا بكم ناس بليده، ناس Alger، ناس حجو، تيفازا، من حداده لحداده. خاوتنا الشوره تاع الوريقه اللي حوستوا عليها خاوتنا راهي كاينه، les couleurs تاعها كاع كاين. 100,000 ورحي، ما طرحوش مخايد، 100,000 ورحي. مطرح و deux coussins خاوتنا، تاع الفراشة وتاع الريشة وتاع البربر خاوتنا. كاع les couleurs مخلطين، بصح les couleurs مخلطين. هاي تاع الفراشة وهذه اللي في المطرح، هذه تاع الريشة وكاين تاع البربر حسين. هاي الريشه. هاي الريشه، شو شو، الله يبارك، مع ما شاء الله اللي فيها les couleurs، وعندنا تاع البربر. مرحبا بكم خاوتنا. ايه، هذه تاع مخايد ب les sandeliers. ايه، 5 pièces. خاوتنا، 5 pièces راهي كاينه، شابه هذه. شابه. ب les paires حسينه. les paires، ب les strass. هاهي. ب les paires، deux coussins، deux des sandeliers والكوفيرتا. شحال درنا لها حسين؟ 750. 750. les couleurs تاعها كاع كاينين، مازالت ال rose برك. gris. مازالت غير ال rose. شحال سيلين هذا؟ خاوتنا السيلين. 480. 480، بصح فيه غير كابوتشينو حسين. كاع لون واحد. كاع لون واحد هذايا، كاع couleur واحد. couleur واحده. ايه، كاع كابوتشينو. نجيبو كراطن بالك. بالك كل كرتونة ولا couleur. بالك كل كرتونة couleur. ايه، هذا السيلين كاين couleur وحده، وهذا يا ثانيك blanc cassé. سيلين كاع blanc cassé، كاع blanc cassé، كاع blanc cassé. ايه، كاين هذا فيه deux couleurs، هذا فيه ال blanc، فيه الكابوتشينو برك حسين. كابوتشينو. ايه، بصح blanc. شباب هذا. شباب، عجبهم ال blanc حسين، حطيناه اليوم، الله يبارك ما شاء الله. شحال دار حسين؟ 500. 500,000. 500. وعندنا pareil، pareil ثاني كاين. pareil ثاني. pareil، الله يبارك ما شاء الله، ها. demandé. الله يبارك ما شاء الله، ها. rose. يعرفوه حسين، يعرفوه ال rose وال blanc برك حسين. rose و blanc. ال rose وال blanc. هاوتنا دخل هذايا اوسكار، les couleurs كاع كاين. pique، drap وزوج مخايد. drap pique و drap وزوج مخايد. شحال دار حسين؟ 310. 310، 310,000. هذا الهبوب والشبوب خاوتنا، هذا ريجل. الموتي كذا. عندك les sandeliers، يرحم والديك والدينا والديك، كاين les sandeliers 135، تحبي في ال fourrure 450، حاجة شابه تاع القنينه. المهم كاين البضاعه راهي كاينه. زيد حسين، عندنا ال drap هذا cache-couette ولا؟ couette، هذا coton 100%. هذا خوتنا coton 100%، la haute qualité هذا خوتنا. شحال دار حسين؟ couette، drap وزوج مخايد، 460. هذا 460 الف خوتنا، 460، 460. ها واللي حب la haute qualité راهي كاينه في المحل، مريقل و les couleurs تاعو هبوب وشبوب خاوتنا، les couleurs هايلين، الله يبارك ما شاء الله. drap و cache-couette وزوج مخايد حسين. cache-couette، drap وزوج مخايد. ما شاء الله، واسمه هذا؟ باريس، باريس، جماعة باري ها. جماعة باري، ها هو جماعة باري خوتنا، هاي. gris بال bleu. gris بال bleu. les couleurs كاع شابين. les couleurs هايلين، الله يبارك ما شاء الله. بال rose، crevette بال rose. هذا واش كاين pour le moment حسين؟ وال rideau حسين، les panneaux تاع 200، هذوك تاع 100,000 خوتنا. ال fourrure كاينه، ال jeté، عندنا ال chemin de table تاعها، وعندنا rideau كوزينه في الطويله، وكاين 70,000، عندنا تاع 80، وعندنا هذاك القصير 60,000. مرحبا بكم خوتنا. التلايق راهي كاينه 140 للسبعه، سبعة ب 140. هذا الصابلي رويشه. خوتنا، les panneaux في الصابلي قوة قوه هذا، الله يبارك ما شاء الله. deux panneaux شحال دار حسين؟ 180. 180 خوتنا. les couleurs تاعو كاين هاو ال gris clair وكاين ال marron، deux couleurs فيها حسين. إيه، trois couleurs. trois couleurs، ايه، ال gris، gris ما شفتوش. وكاين تاع ال brocart. بروكار اللي عجبهم حسين. الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك، بروكار حتى همه خاوتنا، همه هذا همه وشباح. les couettes مكاش les couettes، هاي عندنا les couettes couvre-lit، دوك نلونسيو لهم لكم. كاين ال gris. تحصيل، هاي شو ال gris تاعو شحال شباب ما شاء الله. وال grenat اللون حبا يشوفوا. حل حل حسين خويا، حليتو باب السبت، باب السبت خلاص، c'est bon، رانا غير في ولاد يعيش، بليده ولاد يعيش، حي جواجله، رانا داخل marché nord خاوتنا، رانا داخل marché nord. مرحبا بكم. قوة هذا، 1 mètre 1 mètre شحال دار؟ 200 هذا. 200 خاوتنا، هذا في البروكار 200. وعندنا les panneaux هاهم كاين تاع 150 الف، قوة تاع 150. عندنا هذا ثانيك تاع لولا في ال trois mètres خاوتنا 190. عندنا ال trois pièces في البروكار خاوتنا 220. عندنا هذا الموديل نص بنص. مريقل ثاني كيدير 250. عندنا الاولى هذا 100 mille ورحي. هذا 100,000. هذا 100 ورحي اللوز. 100 mille ورحي. مريقل هذا خاوتنا مريقل. 100 mille شباب الاولى. هو الله يبارك ما شاء الله. هذا هذا تاع الورشات. مريقل مريقل هذا حسين. شباب شباب. شباب بزاف كاع. على الفاضي هذا. هو قوة الله يبارك ما شاء الله. راح الأنفع حسين هذا. هاو تاع الشجرة. مريقل ثاني. هذا 100 في 240. خاوتنا الكوفيرطة تاع 200,000 كاينة ب l'emballage. 200 mille. 45 نسيناها كاع. ايه دوك نريقليوها. هذه 200 ب l'emballage تاعها مريقلة. مريقلة هاي اللي كنا تاعها كاين. عندنا 180 بلا l'emballage. عندنا كوفيرطة بلا l'emballage 180 هذه. مريقلة ما شاء الله هاي. وكاينه تاع 45. خاوتنا الكوفيرطة تاع البحر تاع 45 هاي كاينة. une place et demie حسينة. بلاصة ونص. بلاصة ونص هاي 45,000 خاوتنا. 45 ورحي. 45 ورحي هاي 45 mille الله يبارك ما شاء الله. تاع بحر حسين تاع camping هذه. هاي الله يبارك ما شاء الله. بلاصة ونص مريقلة فيها الألوان. مازالوا الألوان. مازالوا فيها. كاين les couleurs كاين. كاين باله جديدة حسين. ما كاش منها بزاف. هو والله ما بقاتش. ما بقاتش هنا في المحل. او شوية شوية باذن الله تدخل هذه، تعاود تدخل باذن الرحمن. هاي 45 ورحي. تدخل ان شاء الله. زيد les couettes couvre-lit هاهم. نص احمد. Couette couvre-lit تاع 280 حاجة شابه. هام les couleurs كاع. هاي une جديدة les couleurs كاع كاين 280 couette couvre-lit حاجة qualité خاوتنا. عندنا هذا الموديل 380 les couleurs هايلين. هذا تاع صيف خاوتنا. صيوفي. هذا صيوفي. عندنا هذا تاع 300. هذا عاود دخل كاع les couleurs تاعو. هذو les couleurs تاعو كاع عاودوا دخلوا 300 ورحي. هاي هاي مريقله مريقله. هاي beige وال rose. Beige وال rose les couleurs كاع كاينين 300,000 خاوتنا. عندنا هذا الموديل 600,000 deux coussins couvre-lit les seins de lit تاع ال fourrure راهم كاينين هاهم 3 pièces 450 خاوتنا. ال sortie de bain باذن الله كاين هاهم خير كبير تاع ال sortie de bain. عندنا من 300 وبدا تطلع 400 300 490 690 300 350 تاع رجال. هام les seins de lit تاع 135 هم كاينين ها خير كبير. هام les couleurs هام les couleurs كاع شابين. خوتنا رانا في بليده ولاد يعيش حي جواجله، رانا داخل مركز تجاري النور. مرحبا بكم، حبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله. التوصيل خوتنا راهي كاينه 58 ولاية خوتنا. سرابت السرابت تاع les pompons مازالوا 200 كبيرة مع الصغيرة. ها كاين تحبي صغيرة وحدها، تحب كبيرة مع الصغيرة، كيما تحب كاين كبيرة وحدها كيما تحبوا كاين. بارك الله فيكم خوتنا، والسلام عليكم ورحمة الله.